وقف. العبوا تي. وقف. شنو هاي السيطرة وحمية؟ وقف ارجع. ارجع. اشر عليك شايل سلاح؟ لا سيدي ما شايل سلاح، الله وكيلك جداحي وانت جايبون. منين جيتك؟ من كرخ. وقف. الله وكيلك ما شايل سيدي. شايل سلاح؟ سيدي ما شايل، خرب نصك ما شايل اقول له. هويتك. شايل الهوية اليوم. ياها من هنا؟ ما ادري سيدي. كلها مال معامل مال خبط ومعمل نسيج. باشر باشر. ما الله ودك سيدي. اعطيني. تفضل. الله يعافيك، بالسلامة. سيدي شنو هاي السيطرات؟ ما عرفناها. بالسلامة، هاي إجراءات أمنية، خاف منتظرينا واحد، الله وياك. والله هذا اليوم إلا ألزمك، هذا عنده سلاح. أوقف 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 أوقف.